ما تخيلوش معايا واش شناهو بناو مدينة مغربية في وسط مدينة شينويه. اجيو شوفوا معايا. مرحبا. يلا نمشيو نشوفوا. هاد البلاصة هادي سميتها Casa Jardin ومتواجده في واحد la ville في الشينوا سميتها تشندو. مرحبا. مرحبا بيا. واه، الشاون ناري صرعوها. ها انتما كتشوفوا هادي في شفشاون، تواجده في la ville ديال تشندو. حاولوا يديروا نفس الزواق ديال شفشاون حيت عزيزه عليهم بزاف شفشاون. هاك اي 你走你走。واه، شكرا. وقالت لي مولات الشي انهم مشاو شراو الصباغه من المغرب باش يكون اللون بحال اللون ديال شفشاون. كي جاكم هادشي؟ والله حتى رجعت للمغرب. هز هز معاك جلابه. هيا ماشي نجيو زعما. تتقولوا لي كي جاتكم الشاون ديال الشينوا؟ كتحفظوا لها. وبالنسبة للناس اللي بغاو يجيو لهاد البلاصة غنخلي لكم l'adresse لتحت ديال الفيديو، وراه باقي بزاف ما يتشاف. تنصيفط لكم part 2 ديال الفيديو قريبا ان شاء الله. 然后再来一个镜头，耶！你说مرحبا. مرحبا.